مستمعي الدول الكرام، إسماعيل برحال يحييكم. مرحبا بكم في هذا اللقاء الخاص الذي ننزل فيه ضيوفا على أحد رموز كرة القدم الجزائرية، السيد سعيد عمارة، أحد ركائز منتخب جبهة التحرير الوطني في عهد الاستعمار، ولعب المنتخب الوطني كذلك، ومدرب المنتخب الوطني سابقا، والذي كانت له مسيرة احترافية في البطولة الفرنسية بدرجتها الأولى والثانية، كما درب بعض الأندية الجزائرية. السيد سعيد عمارة 80 سنة الآن موجود معنا في مقر الرابطة الجهوية بولاية السعيدة. السيد سعيد عمارة، مرحبا بكم. الله أنا شكرك، زيارة مبروكة هنا سي اسماعيل. دير اللي رانا في سنين ما شفناش خونا، ونتمنى ان شاء الله على ربي وشعبنا تاني احنا ان شاء الله لافاز فينال لا كوب كاس العالم في البرازيل، نتمنى له ان شاء الله تاني هو النجاح والبركه، ويجونا كي زعما دايرين المجهود نتاعهم باش يشرفونا كما داروا في 82 ان شاء الله. ان شاء الله. السيد سعيد عمارة، يعني اليوم نشوفوا فيك نشاهدوا فيك عندك متاعب صحية، ولكن 80 سنة لا تزال تنشط، يعني تقدم لي كرة القدم، يعني أنت دائما في حالة نشاط رغم المتاعب الصحية. السيد سعيد عمارة الكثير يعرف هذا الاسم، ولكن شباب اليوم ربما يجهل الكثير من جوانب في شخصية ومسيرتكم الشخصية. يعني ممكن نعرف من هو سعيد عمارة، يعني من الصغر إلى يومنا هذا؟ من صغري لليوم تبارك الله. واش درت ساكي اللي خلقت تصبر لي شويه، خاطر علاش ان توت مودستي بديت كما قاعد الاطفال تاع كل حومات اللي يبدو من 6 سنين 7 القرايه يخلوها اون سكوند اوردر، زعما ما عندهم صالحه، هما ماذا بهم يروحوا يتودروا في لي تيران فاك. وذاك الوقت كانت اللعب اللي كانت عندنا اللعبه ما كانش عندهم الامكانيات. هو الانسان اللي كانوا يعطونا التسريح، ما كناش زعما ما كناش نقروا كما نقولوا بالخميس ولا بالسبت والحد، كنا نتلاقوا في كل حي يتلاقى مع حي. وذاك الوقت سيتي لومبيسيون تاعنا بورفو كو الحي انتري يربح الحي لوتر انسي دو سويت، ولا سي افي دي جوار كانوا كبار في السن تاعنا كيما هذا باكوكو تبارك الله، الله يرحمه في ديك الدار ان شاء الله. ايتي لو سوجي دو لا بلوبار تاع لي كونفرساسيون تاعنا مع واحد الاجنبيين. دروك في هذاك الوقت باغي غير باه نقطع هنا، باه تسامحني غير باه نشكر العائله تاع الزيتوني خونا اللي توفى الله يرحمه في ديك الدار. من ليكول بريمير عندك جوسكا عندك حتى لواحد السن قول 9 سنين 10 توصل ليه. ذاك الوقت حتى في لي زيكول كانوا يديروا دي بتيت زيكيب تاع سبور سكولير، الرياضه المدرسيه تاع لي سبور سكولير. وهادو لي سبور سكولير تكبر فيهم انت، هادو يعطوك اوقات خطره في السوق تدرب معاهم. وكما راك تشوف هنا في التصويره اللي راه عندي، نعم، وكان معايا خاني خونا من الدغري كان فيها، وكان واحد اخرين ثاني. كنا كما راك تشوف فيها هنا في التصويره، هو ثاني كان عنده عامين نقصان عليا. كنا زعما لو بوت تاعنا سيتي دافوار دي نوت. كان عندنا واحد الشيخ يسموه مسيو جان، هو سياته جاي من الالزاس لورين، من الالزاس في فرنسا. وين ما تسجل هدف ولا تربح الفريق ادفيرس يعطيك اوتون دو 20 رقم 20 باللي زعما راك ناجح. الوغ حنا لي فينيون كنا فيزي بريفيليجي لو سبور على لي زوتر ماتيير. الوغ منين ماركو دوك 2 بوينت ولا 3 سي كوميان فوا اون سيري دو 20 نروحوا فرحانين ونوصلوا الخبر لوالدينا. اي دون لو موين جينيرال سانو طلعنا شويه، خاطر اوليو ديت كلاسي نقولوا ميز 10 سي فوزيتي بارمي لي موين سي بروح كلاسي 8 7 سي سا فوزي بو. الور نروحوا العائله تاعنا تفرح بينا وحنا ثاني نفرحوا. سا نو فوزي ميم بون بوتيت بريم بور الي او سينما، مي سي بور فو دير سا دون دي ساتيسفاكسيون، الواحد يفرح في هذا الصوالح. زدنا طلعنا لا كاتيجوري كاديت كي كومونس البنادم يولي شويه راجل. سي فيني دوك لي كاتيجوري الصغار وين كنا نلعبوا غير بوس بالون. هاد لي كاتيجوري عندنا لي كاتيجوري كاديت. كان عندنا واحد الكلاب هنا قدام المولوديه تاع سعيده و سو كونستيتو، كنا نلعبوا مع فريق اخر كان يسموه الجيتي كلوب صيديان. هذا الكلوب صار له من لي زونسيان كيما المولوديه تاع الجزائر، المولوديه تاع قسنطينه وكل شيء، كي ايتي كونستيتوي فير لي زاني 20 22 23 24.
وهنا هذه المولوديه الا يو en prenant goût sur le patriotique sur le Mouloudia d'Alger s'est constitué en 1947 في 47. alors c'est à partir de là كانوا بزاف اللعابه كانوا يلعبوا في ليكيب ريزيرف الثانيه وهاد ليكيب ريزيرف زعما تلعب اون لوفي دريدو قدام ليكيب بريمير باه يستنوا الشعب يدخل باه يعطوا شويه نظره لهذا اللي يحبوا الكره. نعم. مي دوبوي هاد لي ريزيرف نقصوا شويه راهم يمات بار U20 U21 راهم يعطوا ديزاج مي حنا على ليبوك تاعنا كانوا هذوك يلعبوا اون لوفي دريدو اي كوم هذول يافي بوكو العرب تاعنا خوتنا اللي كانوا شومور كانوا اللي يروحوا للمارشي يرفدوا يحملوا كانوا اللي يروحوا يخدموا دون هكا شي دي بريفي ils ont constitué une équipe هاد المولودية السيدة و depuis تبارك الله d'année en année la révolution aidant عطات الشبيبة تبارك الله هي بروحها سجعت يعني روحها. كيتأسس فريق مولودية سعيدة سيد سعيد عمارة كان في عمره 13 و 14 سنة. أنا كانت عندي 14 سنة بس كان ياخذ آخرين اللي كانوا عندهم كما مدغري ولا كسوالا قلت لك عندهم 3 ans de moins que moi. نركز أكثر عليك شخصيا يعني نعم. في هذه الفترة يعني 13 14 سنة مع تأسس فريق مولودية سعيدة. في 47 دونك في 47 قلت لك دابور اللي تي كونستيتوي هذا الفريق. انت واش كنت هنا واش كنت تقرا تلعب؟ انا هنا كنت بعد ربحت البروفي تاعي وكنت تاكل زعما يعطوني بورس خاطر على ليبوك او نيفو تاع سعيده ما كانش المستوى تاع القرايه اكثر من البروفي بور الي او سكوندير اي انسويت اون تيرمينال ما كانش عندك دروا يفالين بورس وهاد لي بورس يشوفوا بوك زعما يخدم ولا يدبر راسه شويه ما يعطوكش لا بورس ولا سوا يعطوها لوحدين اللي عندهم كوموندي الكتاف كيما تاع اليوم والا يعطوها لواحد اللي بوه ينجم بالشهريه اللي عنده ينجم يخلص على ولده هاد القرايه. نعم. انا بوا كان فلاح وفلاح عارف يستنى حتى لا فان لاني لا ربي جاب لاش بركه يروح لاسيبي يدفع القمح ولا الزرع اللي كاين ولا شاطله توجد يشري لنا صباط ونتمشوا بالحفا ولا كاين ميم دي فوا بار وقت بارد ولا ثلج ولا كنا نتمشوا بالحفا ولا نلعبوا بالحفا. انا الشيباني ما يخلينيش نلعب كره لو كان يكون عندي صباط في كراعي فاليك جو بينو هذيك عارف شويه عطاتني شويه حراره دون لي كونتاكت دون لا فولونتي ا ليبوك لالجيريان ايتي بوكو اندورون كما راكشت كما نعطي مثال على هذا انا ميمون اللي كان عندنا فرنسا هذا الكورور يزافي دو لاندورونس سيتي ديجا كي كوري بوكو كيسموه. انا جي دون ما جونيس كنت عندي سورتو لو سوفل جافي ما بتيت تكنيك با تري غروند زعما ليبوك مي ما كانوا عاد ما بانوناش لي بيلي لي غارينشا ولا صوالح مي غير كنا نشوفوا ان اكزومبل سور هذا باكوكو ولا سور لي حميدات ولا سور دوتر اللي كاينين اللي هنا عندنا في سعيده. دونك سيتي ان بتي فيلاج لومبيسيون تاعنا ساريتي او نيفو تاع لا دوزيام ديفيزيون. دونك دوزيام ديفيزيون كي ما بيرمي انا مني وصلت 17 عام لا سيليكسيون دوراني الغاتلي et c'est là où j'ai eu le plaisir de rencontrer Fontaine هذا اللي على الميور بوتير لعبنا ضدهم تما في الستاد فيليب في المروك et c'est pour te dire j'ai commencé à connaître هو ميلازو عبد السلام اللي était un des grands avanceurs marocains et connaître ensuite d'autres gars كما كانوا عندنا سي عبد العزيز بنتي فور اللي كان يلعب لنا ثاني في الخارج. دونك جو كومونسي ان بتي بو ا مانتيريسي كنت بعدا يعجبوني هادو منهم من النتائج تاعهم وكانت عندنا واحد لي زاكتواليتي من تروح للسينما يوروك بوندون واحد 2 3 مينوت ان باساج وهذاك الباساج نوموا عليه نحكوا عليه نقولوا هذا اللعابه ماذا بيا نكون كيفهم مي ما كناش تاكلين على رواحنا هنا في الجزائر نوصلوا البروفيسيوناليزم. البروفيسيوناليزم ما كنا نقولوا نخلوا غير في الخارج زعما لي بيي كي اون لي غرو مويان لي غرو ستاد لي غراند فينانس انسي سويت خاطر راك عارف كنا صحيح نتبعوا التاريخ. سيد سعيد عمارة يعني الفريق هذا تأسس سعيدة تأسس في فترة الاستعمار يعني 47 ويعني في الفترة هذه يعني كيفاش لحقت انت الأكابر لا غير ذلك يعني تفضل. جوستومون انا في هذه كما قلت لك من كنت جونيور دخلت في ليكيب بداو يلغوا لي كيما راهم يلغوا دروك الشبيبه باه نشارك مع الفريق تاع السينيور. هذه صارت لي فير لي زاني 51 52 لعبت واحد عامين في لا كاتيجوري سينيور هنا في سعيده. اللعب تاعي عجب وحدين كان عندنا كلوب
اللي كان مشارك بكري مع المولوديه تاع الجزائر، ولا كانت الواجدي، ولا كانت لا اس اس اللي كانوا يلعب فيها معوش وكتير مجموعه. كنا نتلاقوا معهم سيليكسيون دوراني. حتى بكري الجيري كانوا يديروا فيها 3 سيليكسيون، كانوا يديروا تاع الغرب تاع الشرق وتاع الوسط، كانوا يديروا لي سيليكسيون يتلاقوا فيهم. الور كانوا لي مفتاح لي رئيس وجماعه ومعزوزه ولا الله يرحمه، هادو كانوا في القسم تاع الجزائر من بليده اللي احنا سي الغرب، والجهه الاخرى الشرق اللي كانوا يديروه من جهه قسطنطينوه وعنابه. سي لا وين تلاقينا تاني مع سي ابراهيمي وكثير من خوت اللي كاين اللي راهم عاد حيين وبصح بالك مرضى مساكين، وكاين واحد اخرين اللي ماتوا الله يرحمهم. الور ها هي كما سافوزي دي سيليكسيون ريجونال. انا منين دخلت في هذا القسم نتاع لي سينيور بداو الناس والصحفيين كما خويا كانوا بداو يشوفوني وعجبتهم. الور رحت لعبت في هذا الفريق لو اس سي بي، زعما هي سبورتينغ كلوب دو بلعباس تاع سيدي بالعباس. نعم. وهذا في الكلوب تاع سيدي بالعباس سيتي لو كلوب كي ايتي بريسك تو لي زون شامبيون اي فانكور دو كوب. اون ايتي لي بلو فور. من بالعباس نعم غادرت الى فرنسا. بالعباس لعبنا واحد الوقت وين جا السي العربي بن مبارك جا لعب في الفريق ومرن ليكيب تاع بالعباس. كنا الله يرحمه في ذيك الدار راجل لك عرف اللي عطانا السيره تاعه، خاطر كان مدين. كنت مهاجم. كنت مهاجم انا توجور رقم 10. كنت بكري ال10 سيتي البوست لي دروك راهم بالك يبدلوا لي زوتر بوست مي بكري سي لي 10 كون تي برون لو 10 سادير تي الباترون في ليكيب. الور انا من صغري مالغري جيتي جون في السوفل في الترافاي ولا كوك سوا المدرب يعطيني رقم 10 ويعطيني دي كونسين. كانوا عندنا ابير يلعب مليح بالراس، زعما كل واحد اللي ميزان تاعه واش ندير. اي كوم il a vu que j'étais parmi les plus doués في صغري مي جو فوزي سو ترافاي. وكانت عندي بون فراب دو بال، une frappe de balle خاطر راك عارف لاريير سونترال تاعهم قدام لا يدوني جا بغا لا فولو فير لو مور ضربته سكرته طاح بوندون ان كار دور 20 مينوت هما يديروا له في الريحه ما كان والو. في فرنسا شرك شحال من خطره اللي فيلي. لا هنا من بالعباس غادرت الفرنسا. علاش رحنا لبالعباس؟ يافي لا فينال كي دوفي سو جوي اونتر لي دو كلوب دو بالعباس. كانت لو اس ام بي اللي راه حاضره دروك، وكانت لو اس سي بي. هذه لو اس سي بي اللي قلت لك كانوا فيها الاجنبيين لي كولون كانوا بزاف، خاطر لي بوك حنا هي بدات قدام من لعبنا مع هاد ليكيب تاع لو اس ام بي. جينا الديرني ماتش بين نلعبوا لا فينال بيناتنا احنا لا ميم فيل تاع بالعباس. جانا امر من عند خوتنا تاع لورغانيزاسيون فلان لي ريسبونسابيلتي تاني تاعهم السيرفيس سيكوريتي تاعهم شافوا الحاله بالك ما كانش في المستوى، حدوا علينا هاد لا فينال انا با ليو. دونك وصلنا لا فينال دي دو كوتي ما لعبناهاش. خاطر علاش؟ خافوا لا تكبر بزاف، وهي سي ليبوك و سا كومونسي ا شوفي عندنا في الجزائر. الور انا مش رايحين بالعين وانا بديت نستفاد بالكره، خاطر كانت بعد يعطوني شهريه يعطوني اسمه جي دي سافونتاج. وفي هذوك لي سافونتاج قلت انا اللي قليل ما نقعدش هنا دروك، لا نقعد غير هنا بلا ما ندير بلا ما نخدم. وجيتي لو سول كي ترافاي بور ما فامي، خاطر بوا كان خطرات يخدم خطرات ما يخدمش. الور داوني رحت كنت رايح نلعب زعما في الاولمبيك دو مارسيل في هذه الفتره. نعم. يعني السنه اللي غادرت فيها الجزائر ورحت للخارج. نعم هذه السنه اللي رحت في 55. يعني ابان الثوره التحريريه. كانت ليكيب تاع لايلين لا بروميير ايكيب قدام ليكيب فلان اللي كان ينشط سي ليكيب تاع لايلين فيها كريمو تاعنا تاع اللي راه في اليسمى. نعم. الشيخ سيد سعيد عماره اللي هنا يعني في 56 57 اللي هنا لا قول فان 55 56 اللي هنا رحت لستراسبورغ. رحت ديريكتومون باه نروح زعما هي كل شيء مكتوب تاع ربي. رحت باه نروح للاولمبيك مارسيل خاطر هما كانوا دراسل اللي بريه باه نجي نمضي عندهم. منين وصلت لمارسيليا رحت للفريق قالوا لي ودي احنا رانا عاطين الراحه دروك لا تريف بوندون 2 سيمين. ذاك الوقت نكمل 2 سيمين تجي عندنا، وانا كنت رايح بصوالتي كانوا قلال، كنا تروح في البابور وخطرات لو كنت تروح كلوندستان صح لا ما كانش من البرانسيبال فار دي ايكونومي. منين وصلت تما والسؤال اللي كانوا عندي قالوا لي خليك تقعد من على باه نقعد غير ما شارج في مارسيليا. الور كنت كاري في لا كان بيير، قلت اني عارف ما نوصلش.
وهي القدره تاع ربي. واش تندير؟ كان واحد من لي سيبورتير تاعنا هنا اجنبيين من بالعباس شافني نحوس تما فيه الغالي، قال لي واش راك دير هنا؟ قلت له ودي انا راني نستنى هذا الكلوب تاع الاولمبيك دو مارسيل، بالك ندير فيها نيسي نشوف بالك نسني عندهم. قال لي انا ما تروحش تلعب مع خويا، خوه كان في باربينيون يسموه مسيو افيلانيدا. قلت له خوك وين راه؟ قال لي راه في الراسينغ دو ستراسبورغ. قال لي راه الفوق. قلت له انا لو كان يخلصوا عليا الفواياج والماكله والرقاد دروك نروح، ما عندي صالحه جيري انا في هذه الصوالح. قال لي الور كاسكي تفوق؟ قلت له جيب لي بيه تاع الماشينه لا كوشات تاعي، والصباح تبغي نروح لك انا عند هذا السيد في ستراسبور. ما كنتش نعرفها كاع، جو لا كونيسي با ليستوار بس جو كونيسي با اكزاكتيتود، زعما ما كنتش عارف وين هذه ستراسبور. نسمع بها كالافي دو غران جوور، كالافي دي بروفيسيونيل، يافي هذاك كالبال اللي يلعب في لا اريير تاع ليكيب ناسيونال، يافي مولير يلعب في ريال مدريد وكان صاحبي معايا، كان هذا فان لينغ ثاني كان ليكيب تاع تولوز ورانس à l'époque c'était des grandes formations. دونك رحت تما ولقيت هذاك السيد استقبلني، درنا ان اسي. قال لي ودي ماذا بك تزيدنا تعطينا سوق اخر؟ قلت له كيفاش؟ قال لي انا رايحين لالمان دو ليست. تلاقيت مع كالكوز المون تاع الالمان دو لويست دابور اللي لعبنا عندهم في ستوتغارت وفي برلين. يوم من تالي رحنا انا ترافيرسي ذاك لو ريدو نتاعهم ولعبنا في لي بيي دو ليست كيما هذه في ليبزيغ في اسن. عطيتهم سوق زياده في هذاك الوقت، بالك سجلت اهداف ثاني نكون عجبتهم غير ولينا مولين ستراسبور. صاير دنيتي من نهار اللي رحت من الجزائر لفرنسا قعدت بالك 7 ايام اليسي، 7 ايام با بلوس، اي سو باسي devenu professionnel. Je suis devenu professionnel مع هذا محترف في فريق ستراسبورغ تاع ستراسبورغ. من بعد يعني ستراسبورغ قعدت سنه تقريبا، سنه واحده وين البرد كتني بزاف. هنا في سعيده عندنا نقولوا لي طومبيراتور تاع 30 40. ملي وصلت لهي لقينا موان 27 وكان تبغي نوريك تصاور دروك هنا ولدي موان 27 بعد تدخل في التيران. نعم. بعد يعني سنه في ستراسبورغ، يعني النادي اللي جاء بعد ستراسبورغ هو ان كلوب اللي طلع ناسيونال 1 يسموه لايس بيزي حدا مونبوليي. هنا في السود زعما هنا نقولوا في هذه المنطقه هنا في هذا الرحبه عندك مارسيل، عندك هنا مونبوليي، وهنا عندك بيزي، وهنا عندك تولوز. هذا سي لو ليتورال لا بروفونس. وعندك من تولوز عندك بوردو. هنا راك تشوف في الصف هكا رايحين. هو منين شت روحي داوني الميدي سي لا وين بنت مليح، بس مش ملك يسموه زعما جي روبري ان بتي بو ديزونس في اللعب تاعي في الافراد تاعي، خاطر اللي هي التيران تقالك عارف بالطوب اللي كاينين، راك عارف لابو الهم الثلج ديك الصوالح. طونك التيران نيتي با سيك الجيريان حنا ما كناش نعرفوا كاع كيفاش نديروا حتى لي كرومبون. هنا لعبت مباريات كثيره هنا. وي في بيزي زعما جيتي بريسك لو باترون مالغري كو سوي فينو في هذاك تو سويت رابيدمون بكثير من الصوالح. دونك جو بوفي مبيرميت دو دريبلي دو فار دي باس دو تيري دو لوان ولا زعما. ومازال كما قلت لولدي لا قدام لا تروح عليا دروك. يعني انا الاحصائيات تقول بلي سجلت 28 هدف، ممكن نعرف الهدف اللي مازال في الذاكره؟ انا سجلت وصلت حتى خاطر انا جيت لو مونور دو جو. لو مونور دو جو زعما اللي يعطي لي باس للناس ولا ملي يكونوا لي بينالتي ولي كوفرون سيتي موا. جيتي سبيسياليست دي كوفرون ا ليبوك في هذه البلاد تما في ذكريات. نعم في الذكريات تاعي. دونك جيتي لي ليمون. وهنا مازال ديت جو مع سيا كسبي ولا محجوب ولا اسمع اللي دايرين ولا فونتان ولا دايرين. دونك اذا تبغي نتكمل معايا نوريك تشوف نظرات باللي جيتي لو سبيسياليست. جو سوي اريفي ماركي jusqu'à 16 buts dans le poste que j'occupais alors que j'avais joué contre des gars كيما مخلوفي كيما كاع ابراهيمي كيما بوشوك كانوا بكري كانوا عادي يلعبوا في فرنسا قدامنا يشردوا ليكيب فلان. يعني قبل ما تغادر فريق بيزي لهنا بدا فريق الافلان ينشط. كيبا فلان بدا ديسكريتمون، كان يحضر في روحه مع واحد السيد الله يرحمه سي محمد بو مزرق من لا فامي تاع شلف تما كانوا عائله تاع شرفه. بوهم راك عارف من اللي مقراني فات عليهم باه تدير كان شويه سر
ما كانش واحد يخبرك كاع تكون خوه ولد بوه هما ما يخبركش كيسكيا. الوغ كومون بارتيسيبي بار دي بتيت كوتيزاسيون ديسكريت، كنا نمدوا كل واحد كنا نشاركوا مع فريق جبهة التحرير، كانوا خبروهم فاتوا عند هادو دابور لي 10 بغاو يدوك بال لي 10 parmi eux les plus connus زعما في 58 في 58. وبعد المباراة الأخيرة اللي دارها مخلوفي وتبليسة معايا، نهار لعبنا معاهم احنا لافاي زعما كيما اليوم رانا نلعبوا في الماتش وغدوة شردوا هما. أنا طارت لي قلت كيفاش جو سوي بارمي اللعابة تاني بارمال، بصح ما كنتش رايح بكري في فرنسا، رحت أنا قعدت عام دونك ما كانوش بزاف يعرفوني الناس، وهما سافوزي 3 و 4 راني كانوا قدامي، دونك لي جورنو دوك الصوالح عرفوهم، دونك داوهم داروا بها ليكيب فلان. اي من تالي بار بوتي دوز كنا كل خطره كانوا طرف ما تشوفناش، خاطر لا بوليس كانت عندهم بوليس ثاني اسي فيجيلونت، كنا نفوتوهم وكل خطره ب4 5 6 نفوتوا. كيما احنا نهار اللي رحنا او موا دوكتوبر 60 كنا قريب 12 واحد بالنساء تاعنا، دونك كانت وين ما ليكيب زعما تضعاف شويه تاع ليكيب فلان كانوا يجوا يدوا من عندنا عارف هكا الوغ هما بداو ب10 حتى عشتينا واصلين 32. دونك tu vois très bien ça a donné la possibilité à l'entraîneur de faire le choix، يخير عنده خيارات. اي وذاك الوقت خير ربي، كاين اللي لعب 2 ماتش، كاين اللي ما لعبش كاع، كاين اللي لعب كاع لي 90 ماتش دوك الصوالح. دونك المنتخب الافلان هنا نتوقف على دور الكره في الثوره. نعم هي هذه بدات 58 وين خوتنا ما كانوش يعرفوهم، كانوا او ديبار on dépendait des clubs. Les clubs étaient gérés par la FIFA كما احنا كنا هنا في الجزائر. سي لا فيفا، لا فيفا عطات امر في العالم هاد اللعابه اللي شردوا زعما كي تي سو كونترا نافي با لو دروا دو جوي، زعما ايزيتي دي فوسير، دونك اون نافي با لو دروا دو جوي. مع سي بورقيبه الله يرحمه منين وصلوا له واحد السيد عندنا جزائري كان هنا تاني اونترينور تاعنا لمسيو دورون يسموه الحاج دراوه الله يرحمه، من شاف تاني هو اللي تي انتريسي بار هاد لا ريفولوسيون ميم تيت كو تو الموند. وصل الكلام البورقيبه قال سي لا فيفا كي لي انتردي، قال هادي لا بغات تجي لا فيفا ولا فافا مو جو مون فو il زعما il a donné le prénom d'une femme algérienne ولا فافا، كان يفي دي بتي برينون كما تقولوا زوليخه ولا حاجه، دابا بيجي فافا قال انا تجي من عند لا فيفا ولا من عند فافا يلعبوا مع الشعب تاعي. اي لو شعب تونسيان لا كانش واحد اللي علمها الكره احنا علمناها له، خاطر كانوا عندهم دو بون زيكيب كيما حمام ليف كيما لو اس تي كيما الكلوب افريكان كيما ستاد تونيزيان، كاع هادو يزافي دو بون جوار. بصح في الجزائر سيتي ان اكسبلوا زعما دو باتر هاد الجيري كيما هكا صرات. اي هاد لي ريزولتا وقالوا انا حتى داك عز الدين نهار اللي جانا انا نهار اللي لعبنا التورنوا اون 89 في الجزائر، قال لك لا تونس تعلمت الكره، خاطر احنا النهار الاول اللي بدينا معاهم بدينا ضربناهم 17 بواحد. سي بور تو دير 17 انسويت لي ريزولتا اللي يدوهم نتائج تاع كره اليد لعبنا معاهم كاع السنين اللي كنا معاهم مع خوتنا تما، خطره ما ربحوناش، خطره من جينا بغينا كملت كيسمو الثوره داروا ماتش نول معنا، خطره الاخرين كاع غير دي فيكتوار طري لارج. ولليوم راهم خوتنا وماهوش حشمانين، وقال يا ودي كان ماشي هاد لي ديفات احنا ما نتعلموش كاع كيما هكا. دونك سي هاد ليكيب افلان الافي كانت عندنا منين نسمعوا ليم ناسيونال ولا نشوفوا لو درابو كاع خوتنا كل واحد فينا يبكي. اي سي بور سيت ريزون رانا نقولوا لهاد الشبيبه تاعنا تاع دروك راهم يماركو دي بوت دو سكوند اورد جايم سور كورنير ولا 2 متر كيسموه. احنا مع لي مخلوفي ودوك الصوالح سيتي دي غا كي تورني دي كوفرون دي فراب دو 25 30 متر، ما كانش تستنى كاع كيسموه لو جو كوليكتيف يعجب كاع الناس. دروك هكا نشوف فيهم فرحانين يزومبراس لور مايو. الوغ جو مو دي كونتون دو بو هادو هاد الصوالح كيما دايرين لا حدث. هاي راك شفت الدرني ماتش تاعنا اللي لعبنا الى فالو جينا سور كورنير طاحوا 2 ولا 3 واحد اورجو نص والاخر نص ساعه اورجو ثاني دخل جاو فرحانين. الوغ دابيتود لي بوت نسو ماركي با بار لي زيل كيما راهم يديروا دروك. دابيتود لا بلوبار دي بوت تي ماركي دون لاك سنترال، سيتي دي زاكسيون كوليكتيف كيف يديروا. راك شفتهم في لا كوب دي موند 82 يافي دو بو بوت
et des joueurs algériens entraînés par des Algériens. سيد سعيد عمارة، يعني كان عندك النشاط مع منتخب جبهة التحرير الوطني، يعني اللي ساهم في الاستقلال البلاد عام 62. لهنا المسيرة الرياضية تاعك كلاعب محترف استمرت مع نادي بوردو. الأولى منين خوتنا شردوا الأولين عطاو دي انستركسيون بيناتهم الاجنبيين، قالوا زعما ما تدوش الجزائريين راهم بالك يشردوا لكم يروحوا تاني هما كيما الاولين. دونك لي ترانسفير سو فوزي ديفيسيل، لا فالو اتوندر واحد عام ولا عامين عاد النيه تاعهم زاد داخله، ما عباوش باللي كل واحد عنده روح وطنيه راه يستنى وين تيشرد من عند هاد الناس. من ذاك الوقت لحقنا داروا النتائج هادو كما قلت لك الاولين، وزدنا احنا ليكيب تاعنا دروك بقاو عندها زعما دي ريزيرفيست الافي لا بوسيبيليتي تريح وحدين. نعم. اي لا ليكيب تاعنا لا ايتي انكور توجور بيرفورمانت لا في هاد لي بيي دو ليست نوتامون هادي لي كيما لا روسي كيما ضد هذا ياشين سي ان غارديان كي نعم. وكانوا خداهرين بإعارة في لا يوغوسلافي، وحتى لا يوغوسلافي اللي غلبناها في بلادها 6-1 كانوا هما اون لي زابلي لي زوروبيان بروحهم. عمرها فرنسا ما ربحتها، كساسوا يلعب معها السي الحاجي برير ولا دوك الصوالح يلعبوا لي زيليميناتوار لا كوب دو موند، مي جامي زون باتو هاد لي يوغوسلاف. واللي يوغوسلاف هادو ما كانوش كيما نداروك لك شتهم متقاسمين بلادهم مقاسموا اون زون، كانت بعدها ان سول بلوك وقت تيتو كانوا هادو 4 ولا 5 متلميين ويديروا لي سيليكسيون زعما بيناتهم. وهاد لي سيليكسيون تبارك الله خاطر هما منين شافونا داخلين بواحد لا تونو نتاع ان اوركيست لوكال زعما فيستا زرقاء وكاع كيف حسبونا جايين زعما حديث تاع موزيكا ولا احنا منين حسبونا كيما هكا قلنا تلعبوا معنا، قال لك لا، قال لك اوني ديجا، وكانوا هما مبرمجين مع يلعبوا مع ليطوال روج دو بلغراد، هذه زعما كيما نقولوا المولود ديال دالجي كيما راه عندنا النجم الاحمر بلغراد نادي معروف. مي هما زعما هاد ليكيب تاع لا يوغوسلافي هذه ليطوال روج دو بلغراد elle avait de grands joueurs اللي لعبوا en Allemagne ودوك الصوالح زعما pour te dire que ça avait de grands joueurs. قلنا لهم احنا لا، قال لك علاش لا، احنا sommes le premier un des premiers clubs de l'Est, vous voulez pas nous laisser jouer après خاطر هما بغاو يحسبوا كيما سحب السينما لا ريزيرف تلعب البريمير ايوا لا بريمير تجي من وراهم. احنا قلنا لهم لا، احنا نقعدوا التوالا. وسورتو ذاك النهار سمعنا باللي لومباسادور دو فرانس جاي يتفرج ليكيب تاعنا، خاطركم il avait connu quelques joueurs مع ليكيب دو فرانس كيما بنتيفور كيما الزيتوني الله يرحمه ولا سوالا، il a voulu voir هاد ليكيب تاعنا. منين سمعناها احنا قلنا له لا، سي نو كي باسون دوزيام بوان. وعلاش قلنا له احنا نتافو سي ان كلوب c'est un gala tandis que nous c'est une liberté، رانا نكافئوا على الحريه تاعنا. نعم. لا بغي كيسموه ما خلوكمش تفوتوا قدامنا ولا لا ما كانش نروحوا عليكم خيروا تخلونا هنا ولا بون خلاوها. جا لومباسادور الخبر الصباح وقدام البارتيه لا تبدا اللعابه يتيتو كورون كو لومباسادور جاي يتفرج فيهم كيما هكا، ما داروش واحد 4 ساعات ديجا يموني 2-0 لالجيري. اي بار لا سويت بالبركه عارف الجيري من تحكي لها تبدا ثاني هي تلعب العلاويه روحها الا في دو بون ريزولتا وكملنا 6-1. سي بور تو دير جوسكو بوين وين هما بروحهم حاروا في روحهم، سيتي قليل اللي عطاهم. راهم شتوهم هنا تاني الله يرحم والديك، بالك راك سمعت بها مع خوتك الصحفيين. منين بدينا 63 لعبنا ضد البيلي، هذا بيلي يلعب لا كوب دو موند، ليكيب دو هادو تاع سانتوس كانت تروح لفرنسا اي فريق اللي ما يديش هي يعطوهم 3-4. هنا جاو عندنا درنا ماتش نول دي زاماتور ماشي فرنسا اماتور غير لي زاماتور تاع الجزائر. لعبنا مع مارسي زافي هذا سكوبلار مانيوسون سيتي دي جوار لي انترناسيونال فرانسيس والاترونجي خافوا منهم. جاو عندنا هنا غلبناها. جاتنا ليون مع هذا دومينيك اللي راهم كيسموا قاعد يديروا وغير اماتور ماهيش برو غير لا ريجيون خطرات كيما نقولوا سانت ايتيان تجي للجزائر تلعب ضد بالكور. مي سي بور تو دير كو لي زيكيب اماتور تاعنا زيتي سوليد. داروا كيفاش كاع اللي عطيناها لهم في 50 عام ونزيدوا انكور ما فهمتش انا سامحني. سيد سعيد عمارة من 62 64 كانت عندك استمرت المسيره الاحترافيه تاعك في نادي بوردو.
نعم. هي منين كنا نجو نلعبوا هنا مع الفريق الوطني، كانوا يقولوا لنا يا ودي راكم تغيبوا علينا خاطر تما منين يخلصوك ما يبغوكش تغيب اكثر من يومين ولا 3. انا قلت لهم لا كيما هكا نعاود نولي لبلادي. كنت شرطت لكم داكور لا ما كانش دروك. الوغ كانوا بعد ليبوك لي زوتوريتي شراو لي كونطرات تاعنا وطلبوا مني سي بن بلا الله يرحمه زعما ils étaient parmi les gens aussi مدغري parmi les gens qui ont facilité le retour كيما تاع ابو بكر زيتوني لعب في قبه، بنتيفور لعب في هو ابو بكر في لوسما دالجي ولا السيسيا. انا كانوا اخرين هكا كنا متوزعين قلنا ندخلوا لبلادنا. ايوا دخلنا وكل واحد فينا اشتغل بفريق ببلاد وشكروا عطينا نتائج الحمد لله. وسيد سعيد عمارة عاد الفريق البلده الاصليه مولوديه سعيده. هنا الاصليه كما قلت بالسيف خاطر جاوني قبل صحاب سعيده. لو كان جاوني خوتي تاع المولوديه دالجي ولا ليكيب تاع لوسما ولا جاوني في ذاك الوقت هما الاولين، انا ماذا بيا جزائري مرحبا به. بصح انا اللي جاوني كما قلت لك جماعه تاع سعيده كان في الهدف تاعهم بغاو يديروا نتائج، طلبوا مني زعما بنجي نشارك انا مع خوتي. ومنين في بلادي كانوا يعرفوني قدام لا نروح الخاولي وربي جاب الخير وانا لليوم راني قاعد معهم. طيب السيد سعيد عمارة، يعني تكلمنا عن حياتك، يعني الدراسة، التكوين، الاحتراف في الخارج، مسيرتك مع المنتخب الأفلان، العودة إلى الوطن بعد الاستقلال، والآن يعني ممكن نعرف يوميات اللي قضاها السيد سعيد عمارة كلاعب في المنتخب الوطني بعد الاستقلال. لعبت هنا لا بلوبار تاع حتى 67 لعبت بريسك تو اشاك غران ماتش اللي كان زعما شويه صعيب اللي هنا مع ليكيب ناسيونال. لعبت اوبري دو تو مي كامارات كيما مخلوفي الزيتوني كحدو كنت مشارك معهم. خطرات كنت يا بتات دي ماتش دو هنا او نيفو ريجيونال واحد ولا زوج مي دون مانيير جينيرال. Et خاطر j'étais le seul à commencer d'abord à préparer mon diplôme d'entraîneur من كنت في تونس فوت في حمام الفتمة مع التوانسة. J'étais démonstrateur وتاني الحمد لله j'ai obtenu mon diplôme في تونس. Par la suite هنا منين جيت j'ai eu la première place مع الزيتوني مع الجماعة قاع اللي دايرين comme entraîneur هنا في الجيري. كان عندنا السي خاباتو اللي كان يتريني كان يحضرنا لهذا هاد ليستاج. ومن تما رحت لفرنسا جي لا شانس ولا ما فالور ربي يعلم مع هذا بولون اللي كان حاضر تما. جو سويز اريفي ا اتر دي سول سي سوني لو بروميير الجيريان à avoir mon diplôme au niveau de l'INS de Paris. كان بزاف اللي يديروا هكا مي با l'INS de Paris. انا جي mon diplôme de l'INS de Paris qui m'a permis زعما de prétendre à l'équipe nationale. Alors من ندي داك الدبلوم خاطر انا في موفي ريزولتا كونتر لا تونيزي مع لو دوك. alors tout de suite كان الدكتور معوش عاد بريزيدون الله يرحمه في ليبوك on a voulu me donner l'équipe senior. alors c'est là où j'ai pris l'équipe senior 68 خاطر بغير كملنا الماتش مع تونس اللي هي درنا ماتش نول 0-0 نربح احنا اون دوفي لي غانيي خاطر ربحونا هنا في كيسموه هنا اللي خسرنا الماتش. واحد من ولادنا مسكين على ليبوك بورتون حار ومليح انه ما يدبح كان عندنا يلعب في اليوسما كوم اريير دروا. ذاك الوقت جاني لي غوش من جهته nous a fait le malheur donc on a perdu notre qualification coupe du monde. دربت المنتخب الوطني تقريبا 3 أو 4 سنوات. واحد قريب 3 سنوات. ومن تالي هدية الفريق خطر ما تفاهمتش مع الوزير ومع الالماس وما يايتي ان تري غران جوار. المكتوبك عارف في دون لا في الدنيا عارف دي فو بور اون فيتيليتي ما نتفاهموش ولا بس افيك لو طون اون سي كو il a été زعما ان بون جوار في بالكور. بصح نقولوا ils lui ont pas donné حاجه. il était tellement un peu rigoureux في certains problèmes. je préfère ne pas me taire mais il a été un grand joueur. سيد سعيد عمارة، يعني بعد ما تركت المنتخب الوطني الفترة التي جاءت بعد سنة 74 دابور في 74 عينوني جماعة منين بغوا يعطوا المخلوفي لا ريسبونسابيلتي نتاع ليكيب تاع لي جو ميديتيرانيان. انا كنت في لي اس تي اس
كنت ندرب كنت نحضر في النيفو دو دوزيام دوغري في بلاصتي. كانوا وين ذاك الوقت كان راح عند عائلته كانت في الألمان. جماعة تاعنا سي محمد بغدادي ما ديزيني كوم ريسبونسابل تكنيك في الSTS هنا فوت بريسك قول واحد 200 ولا 300 حضرتهم كوم انترينور دو دوزيام دوغري. كلفت بمسؤولية تكوين مدربين. تكوين مدربين، وكنت عينت لونترينور ناسيونال تاعنا سكي ولا تاعنا رابح سعدان هو كنت دايره في لا كاتيجوري اسبوار، وكان عندي سعدي كان في لا كاتيجوري جونيور، وانا كنت تاع ليكيب بروميير فورماتور تاع ليكيب بروميير. سي بور فو دير لا هيرارشي سا ان بو شونجي دروك. مي سعدان ترافايي دون لي كاتيجوري جون معنا مع مخلوفي ومعايا انا. مخلوفي كان داير في لا كوميتي جون، مي انا جيتي لو ريسبونسابل دو لا فورماسيون. خاطر يبقى لو ريسبونسابل تاع زيكيب ناسيونال وكان لو ريسبونسابل دو لا فورماسيون. انا في ذاك الوقت جيتي لو ريسبونسابل دو لا فورماسيون. ملي ربحنا لو تورنوا نتاعنا مع فرنسا في الجو ميديتيرانيان، مخلوفي زاد كونتينيو jusqu'en 82-83. وانا ذاك الوقت جي بري ا مومون دوني ليكيب اسبوار. كاع هاد لي جون اللي خرجناهم كيما اللي بالبحري، اللي بالمسعود، اللي كان في لوسما، وكان عندي هنا تاني كاع لي اسبوار. سي بور فو دير لعبنا معاهم لي تورنوا دو بالستين اي اون سورتي ميور اتاك ميور ديفونس ميور فير بلاي. سي بور فو دير كانوا عندنا دو بون كيف دي بوماريف كانوا في لي غران كلوب تاعنا في الجزائر اللي كانوا شاركين مع عندي تما. دونك جو رحت معاهم. قبل هذو السيد سعيد عمارة، يعني انت شرفت على تكوين سعدان. يفوزي بارتي دو ستاف تكنيك معنا. نعم. ماشي تاع طوكيو، كان كرمالي مشتغل هو بتاع طوكيو، كان رايح به يلعبوا ضد سوا ديزون دوك لي زيكيب اللي كان فيهم مارادونا ودوك صوالح كانوا عاد جونيور. نعم. كان فيها سي كرمالي هو اشتغل بهاد لا كاتيجوري جون الله يرحمه. اي سعدان مومون دوني تي ريسبونسابل دو لا كاتيجوري اسبوار. لوسك انا جيتي في ريسبونسابل في لا فورماسيون، ومخلوفي كانت عنده ليكيب مخلوفي كان داير خوته تاع ليكيب فعلا معاه يلعبوا كيما رواي، كيما محمد سوكان، كيما دحيمن سوكان et ainsi de suite. هادو زعما يكونستيتوي ليكيب ديريجون دو فوتبول، مي دون سعدان ترافايي افيك نو. مي دون الدومين موراليتي ولا حاجه لا ايتي ان غارسون اسي كوريكت بولي اي كومبيتون في هاد الصوالح. خاطر حتى لي 82 اللي دخلت قدام لا يديها سعدان. سيك سعدان ا مومون دوني لي زيكيب دو جون كي زافي هو وسي سعدي ils avaient perdu اي مخلوفي لا كاتيجوري جونيور كانت السي كرمالي الله يرحمه ne s'est pas entendu mal ministre à l'époque. Je crois que c'était monsieur Houhou qui avait promis à un moment donné, il avait autorisé des sportifs Fitizi Ouzou de faire la deuxième partie du bac. Et pour les joueurs, il leur a promis qu'en cas de qualification pour la Coupe du Monde, في Japon, يعاود يفوت لهم la deuxième partie du bac. من جات في la période كرمالي ومخلوفي وجماعة قال له خويا maintenant les joueurs تاعنا ils sont qualifiés. J'espère que vous allez les faire passer le bac. Il a répondu je ne suis pas en train de faire du social. Non. Et par solidarité, on a quitté le club, tous. Par solidarité avec notre frère Karmali, on a quitté. Vous nous avez promis pour ces jeunes, il faut tout le bac. Vous n'avez pas tenu, on ne tient pas notre promesse. Et voilà qui va se rahat. En 77, en ce temps-là, je suis venu comme entraîneur du MC Oran. Quand la réforme. La réforme, si vous me dites, on l'a consulté sur les tribunes du stade du 5 juillet. J'ai Makhloufi, il faut aider les jeunes, il y a le côté social, ils n'arrivent pas à joindre les deux bouts. Que doit-on faire? Si vous me dites, qu'est-ce que tu attends de moi? J'attends de vous que تعاونوهم شويه لهاد الشبيبه، خاطر لا بلوبار راهم جنديين عسكر ما راهمش يوصلوا. قال له سني با لارجون كي مو فوق سي بومدين، هذا الكلام تاعه سامحني دون جاسوم لا ريسبونسابيلتي. قال له سي با لارجون كي مونك او بيي. قال له الحمد لله اون بو فير سو جيست envers nos athlètes ولا كسوالح. قال له ce que j'ai peur plus tard. قال له ou par la suite si لو كان سهلوا عليهم الدخله تاع المال هكا كل جهه يورا l'exploitation de l'homme par l'homme.
السيد سعيد عمار، بعد هذه الفترة يعني المميزة أصبح عندك دور على مستوى القارة الإفريقية بالنسبة للاتحاد الإفريقي مع السيد عيسى حياته. عيسى حياته سي فري. En 83 عندي هنا les attestations. عاد j'aurais pu être même 10 ans plus tôt s'il le faut. خاطر علاش j'avais pas cru زعما ما كنتش تاكد روحي نخرج من الجزائر. انا قلت دخلت للجزائر من الحريه من الانديبوندونس تاعنا حتى صبت روحي دي فو بروبليم ولا قلت انا ثاني انا نشوف في منطقه اخرى. رسلت لي ديبلوم تاعي لاكاف اي داروني بارمي لي فورماتور. كنت مشارك معاهم ثاني انا وخدمت 23 عام في لاكاف. لو كان ما طحتش مريض من نوفمبر 2010 لو كان راني عاد نمرن الناس. انا 23 ans كما قلت لك جي با بوجي دو لا كاف اي سورتو سو جو فودري كو تو ساش. انا ثاني يا اون شوز كاع دوبوي 1960 كاع الخدمات اللي تشوف فيا هادو اللي فاتهم في لا فيدراسيون جي في بينيفولمون. سيد سعيد عمار، في هذه الفتره اللي كنت فيها تشرف على التكوين على مستوى لاكاف، يعني كنت مسؤول في الاتحاديه الجزائريه لكره القدم. كنت مسؤول قول ما حبسناش بريسكو توس من وقت اللي دينا الحريه تاعنا. من نهار اللي دخلنا من الجزائر كنت مدير تاع الشبيبه والرياضه دابور. خدمت من عام 63 حتى ل 87 سي بور فو دير جوسكا لا روتريت. هذه هنا ensuite في الفوتبول j'ai toujours participé soit avec l'équipe nationale soit dans les sélections soit dans la formation j'étais en priorité, j'avais mes diplômes, donc j'étais un des premiers اللي كنت كيما مع سيتي كانوين وسي سعدان. je pense que on a été parmi ces éléments et j'ai apporté à tous les postes هادو. ما كانش زعما قسم زعما نيطاج اللي ما درتاش. الفتره اللي كنت فيها رئيس اتحاديه قلت لك في 95. نعم 95 كان فوتنا انتخابات دابور في 94 قدام جو كروا سيتي اون بيريود اللي كان رايح فيها اللي كان فيها مشرف هو جو كروا لو مينيستر تاعنا تاع اليسمى اللي كان عندي كوم افونسون مولدي عيساوي سيتي مون إليف هو en 78 درتها في لي سيليكسيون شحال من خطره باسكو il était assez efficace. On en avait assez de bons attaquants en Algérie et j'ai fait appel chaque fois à celui qui me paraissait زعما اللي كان باين لي باللي avait des compétences intellectuelles ولا قرايه. من تالي في لي سيليكسيون هذه تاع سي حريق j'étais reçu le premier mais كان عندنا un judoka qui était ministre de la jeunesse et des sports. Lebib. Il m'a désigné comme à un moment donné, il y a eu une harlimet, il fallait le remplacer, Allah yarhamah si Harik. Et il a fait appel à Brick et à moi. S'il y a quelque chose, je confie la responsabilité à l'Amara. Donc, et en cours de route, le temps du ministère de la jeunesse et des sports à la fédération quand le comité استنوا فينا تما هذوك اللي كان معنا قال لي ودي انا سعيد si tu me laisses pour l'instant m'occuper du poste de président. قلت له vas-y انا mon dada c'est le football, laisse-moi à la tête de la direction technique. Et j'ai gardé ma direction technique pendant quelques mois de la présidence حتى le mois d'avril mai. Arrivé à la présidence, il y a eu un petit litige, il a déposé sa démission où j'ai été élu démocratiquement par tous les membres du bureau. Alors في الفترة j'étais élu président et tout en étant président خوتنا وحدين des gens mal intentionnés, égoïstes. Mais l'histoire m'a donné raison et sa fidélité envers la droiture اللي ريحوس عليها نقول يا ربي الحمد لله. J'ai occupé le poste, mais si je l'ai occupé, je l'ai obtenu par la suite. J'ai rétabli عندي البراوات اللي كتبهم la FIFA. On a voulu me reprocher au départ كيفاش un membre d'équipe affelane s'adresse à la FIFA alors que le ministère c'est lui qui gère, c'est lui qui donne l'argent, c'est dû. Mais la réglementation, elle n'est pas comme ça. La FIFA, nous dépendons d'elle dans la réglementation. Elle devait régler mon litige. Et ce litige, je suis sorti haut la main vainqueur. Malgré qu'il y en avait quelques-uns qui, lorsque je les vois maintenant, je suis fier. J'ai l'impression d'avoir une hauteur de 1 mètre supplémentaire, tellement que je suis fier, parce que je tiens à mon orgueil pour leur dire, messieurs, à un moment donné, vous avez été plus bactère. الواحد يسمح خوه يسمحوا لهم. السيد سعيد عمارة، يعني بعد ما تركت الاتحادية الجزائرية يعني في هذه الفترة كانت عندك تجربة في التدريب في ليبيا. كنت في ليبيا دابور لعبت في ليبيا واحد اليامات مع الاشبال تاعنا لي كاتيجوري دي جون هادو اللي قلت لك اللي لعبنا في التورنو فلسطين.
علاش رحت عندهم؟ خاطر ثاني كانوا قدامي على ليبوك دي كرمالي دي زيتوني ثاني هما شاركوا خدموا في ليبيا وفي هذوك لي بيريود ايزون دو بارلي دو موا وشو كان اللي عقلوا عليا ثاني وقعدت عندهم 4 سنين ونص ولا 5. هنا لو بيي افي بوزوان دو موا. دربت نادي بنغازي؟ دربت بنغازي. اي لا البلاد سحقوني هنا قالوا لي يغلق تو اكومباني ليكيب. جي اكومباني عبد الوهاب وفرقاني en Coupe d'Afrique des Nations. On s'est classé 3e. 5 سنوات في تدريب نادي أهلي بنغازي. بعدها دخلت الجزائر. دخلت en 2002 وديت الفريق كما قلت لك الفريق الوطني. ensuite خاطر بغاو يشاركوا معايا ماجير ما بغاش يخدم معايا pour des raisons de sympathie تاعه. انا من عندي الله يسمح جني وكون رونكون. فتره كبيره يعني حياتك كلها تقريبا في كره القدم. في 60 عام 60 سنه يعني كلها في كره القدم. نعم. هنا في ولايه سعيده. ولايه سعيده معروفه بالرياضه سيد سعيد عماره. خاطر كيما قلت لك هنا كانت لا ريجيون تاع كولون كانت الناس غير فلاحه البو ما يعاونكش باش تلعب فوتبول دونك نافي با ان ابور فينانسيي كيما راه يجيب ضروري كل حاجه. لو فوتبول بور تو سيتي اون ديستراكسيون مي انا نعرف روحي كنت الصوت اللي ديت فيها هذا الفوتبول سي جيتي ان غارسون انتيليجون كيما خويا لو كان جو سوري ان تران دو شي با مو ان تران دو كريي دروك envers ceux qui m'ont battu. J'ai été battu, j'étais ça, mais rien à faire, j'étais têtu et mon entêtement a pris le dessus. Alhamdoulilah, j'ai pas à me plaindre. Et quand je vois et je lis certains articles, je me dis Saïd, il y a le miracle, peut-être la chance. Et surtout de trouver assez d'égards envers ma personne qui m'entoure زعما خير بخويا اللي تقدرونا كيما هكا et تعطونا هاد لا بوسيبيليتي باللي درنا بوكو بلوس حاجه من مليح اكثر من ماشيين. نعم سيد سعيد عماره ما قدرتش تبعد على عالم كره القدم. هل الشيء اللي قدمه سعيد عماره للجزائر وكره القدم يكافئ على الاقل واش قدمته الجزائر سيد سعيد عماره؟ قمدتني بكري l'injustice quand je voyais un petit peu la titularisation en privilège نوع على نوع آخر. الفوتبول c'est un lieu qui te permet يعطيك فرصة زعما tu te venges من تربح l'adversaire et la satisfaction interne تعطيك تقول tu étais peut-être plus fort que moi mais ce jour-là je t'ai eu. Grâce à quoi? Grâce à ma volonté, grâce à mon amour pour le football. J'étais content quand je réalisais un exploit. دي في رمضان صرات لنا في لا فيدراسيون السيرة وروا عرضنا في الاتحادية. ذاك النهار كانوا واحدين يستقبلونا من نجو داخلين في لا فيدراسيون خاطر كنا في رمضان وقال خلوا ورد التراويح ان شاء الله على ربي نروحوا خاطر عندنا هذا الاجنبيين كانوا جايين رايحين باه نستقبلوهم. من وصلنا في الاتحادية جاء سي ميشيل هيدالغو كي ايتي بارمي لي زيليف اللي كنت انا متصل بهم في ليانيس دو باري كانوا داخلين في الجروب تاعي كنت انا ندرسهم. منين وصل كان واحد قدام الباب يدخلنا للصاله تما بان نجمعوا مع الجماعه ونشربوا كاساتاي. قال له عمني جا قال له جو فو بريزونت مسيو عماره. الاخر ما يخزر فيا هكا قدامه قال لي سعيد كومون فاتو عطاني الغالي باسم الصغير. الاخر قال له جو فو بريزونت مسيو عماره كيسموه زعما نون فامي. الاخر منين يعرفني سي ديفونو ان انتيم ولعب ضده في التيران وبرهنت له وكل شيء. قال لي سعيد كومون فاتو ضربه خبص معايا ويدور لذاك السيد يقول له كنت فوز افي دي زوم كوم سا بوركوا vous me faites appel. قال له عندكم رجال كيما هكا علاش تلغوا لي. دونك سا كي سينيفي كون ايتي الجزائري افي اون فالور اوسي et nous en avons dans notre nation تبارك الله qui soit dans n'importe quel domaine il y a une graine mais cette graine هنا عندنا on a tendance d'avancer le nom de l'européen avant le tien. سيد سعيد عماره يعني ربما حاجه حب سيد سعيد عماره يحققها في حياته وما قدرش ومازال ما حققهاش. Qu'est-ce que je veux de plus? هو اللي رابح مع دعوة الخير. Mes proches aussi, ma population aussi. Je pense. Comme tout la presse aussi. Qu'est-ce que j'ai à... C'est essayer d'arriver à quelque chose de facile, à une mort facile. Vous m'excusez si de temps à autre j'ai cette petite émotion. On ne dépend pas de nous-mêmes. نحمد ربي de la personne qui m'a قلت لك commencer بسروال العرب وكرعية بالحفا جعت. J'espère ne pas avoir souillé tout ça. ما خونش ما كذبتش. Qu'est-ce que je veux de plus? أنا نقول أنا ce qui me concerne
je n'ai pas eu, depuis que je suis rentré à ma assez grosse somme que je percevais quand j'étais à Bordeaux, là, je me contente et je me suffis. ونقول الحمد لله. الحمد لله. سيد سعيد عمارة كواحد من رموز كرة القدم الجزائرية وكذلك كلاعب ومدرب ومربي ومكون ومحارب، نشكرك جزيل الشكر على حسن الضيافة هنا بمقر الرابطة الجهوية بمسقط رأسك بمدينة سعيدة. نشكرك جزيل الشكر على تلبيتك دعوة إذاعة الجزائر الدولية. يا خويا مرحبا بك. سيت اون تراديسيون هنا عندنا في ليو بلاطو، الانسان اللي يخلى منين يجي خوه يجي عنده يكبر به. سيد سعيد عمارة نشكرك جزيل الشكر، نتمنى لك الشفاء وطوال العمر بحول الله. يا خويا الله يكثر منك. جاسبر نو فوز افوار با ترو ديسو اي جي سي اون توت فرانشيز. لا اوقات وقت رائع جدا معك. الله يسلمك. ان شاء الله على ربي كو مي كاماراد كي سورون à l'écoute comprendront qu'on peut jamais avoir des amis mais en dehors نعم. Et là, ça fera de notre peuple un peuple solide, Inch'Allah. Inch'Allah.